بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المخلوقين. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفوا هاد سميتها هادي سي بي اي. غندير وحدة هنا وحدة هنا وحدة هنا، يعني وحدة جوج ثلاثة أربعة خمسة. وهنا عندنا أنا غنبينهم لك، هذا ما كيبانش لكم كنماطر هادو محركات هما. واش شتيه؟ هذا موتور ديال الكونفويور، وهذا محرك وهذا محرك وهذا محرك، وهذا اللي هو هذا واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة خمسة. هنا هذا شنو؟ ان ار اس سيريز، هذا اش ام اي، الشاشة اش ام اي. ومن هنا ايثرنت يعني الانترنت. هنا الاورديناتور، ومن الاورديناتور البي ال سي. وهنايا انبوت يعني ديال ديال الكونيكسيون. هاد ميشاترونيك سي بي اي. هذا انبوت هنايا يعني ليميت سويتش كونتاكت سنسور، يعني هنا ملاش ليميت سويتش يعني فاند كورس دي كابتور دو فاند كورس و داك سميتهم دي بوطون فاند كورس، و زرت ازرار التوقيف والتشغيل. يعني هذا هو الانبوت، هي المداخل. هنا المخرج ما يمشيلاش سيجما سيريز سيرفو موتور يعني عقل المحرك، او يدخل هنا المحرك الاول. هنا سيجما سيريز سيرفو درايفر يعني عقل التسيير. هنا قلنا هذا دخل هنايا هذا اش ام اي شاشة اش ام اي. غتجي تعطي الكونيكسيون ايثرنت هنايا لهاد اورديناتور، غيعطي الاش ام اي بي ال سي. وهنايا قلنا هاد ليميت سويتش وكونتاكت وسنسور يعني نهاية الشوط وسنسور دي كابتور شفناهم قبيله، وبوطون بوسوار بوطون اري. انبوت يعني المداخل، وهنا اوتبوت يعني للمحرك يعني سيرفو موتور يعني عقل المحرك. ومن هنا عاوتاني هانت هو يخرج من هنا ويعطي لهنايا كونيكسيون لهاد الثانية، ومن هنا لهادي. هادو راه هما هادو غيعطي لهنايا، وهذا غيعطي عاوتاني الموتور بحال هنا محرك. ومن هنا غيعطي لهادي اللي هي هادي، هنا راه كاين شي خمسة هنا. ومن هنا غيعطيها حتى هي الموتور، ومن هنايا غتعطي لهادي حتى هي بحال هادي. ومن هنا تيرميناتور يعني داش سيجما سيريز لينر موتور يعني موتور الكونفويور. من هنايا فهما دابا قلنا هنا الكونيكسيون غتدخل للبي سي، ومن البي سي ايثرنت غيمشي لسيريز اش ام اي. من هنايا غيمشي للبي ال سي، ومن البي ال سي غيجي لهاد الكونيكسيون هذا شي يقول ليه هاد السي بي اي. وهنايا هاهي انبوت ليميت سويتش كونتاكت سنسور يعني المدخل. المخرج هنا سيجما سيريز سيرفو يعني المحرك. وهذا اللي قلنا من البي ال سي غيجي لهنايا يعطي لهاد هذا راه هي هادي شتا هادي هي هادي. هو دابا عطاها هنايا ياك، وهي خرج منها سيجما سيريز موتور يعني مشات عطات الموتور. ومن هنا شدات خات المدخل ديالها، هنا المدخل ديالها، وهنا المدخل ليميت سويتش كونتاكت سنسور، والمخرج هو سيجما سيريز موتور يعني محرك. ومن هنا هي جابت الخيط ديال الكونيكسيون عطات هنايا، عطات الخيط ديال الكونيكسيون من هنا. ومن هنا خرج خيط اخر عاوتاني ديالها اللي هي هادي. هادو راه كلهم هاد الربعة هما هادو. ومن هنا مشات دخلت هنا عاوتاني عطات لهنا وعطات الموتور من هنا. ومن هنا دات يعني كلهم تشانتاو، دات لهنا وعطات الموتور. ومن هنا عطات لاش لهنايا، وغتعطي لاش الموتور ديال الكونفويور لينر موتور
يعني ديال الكونفويور. مفهومة دابا؟ Voici un schéma de automate programmable. Ici nous avons la connexion qui va sur le computer, ensuite l'Ethernet va sur HMI, l'écran HMI. Ensuite il va sur le PLC. Ensuite il va de PLC vers ce CPI, ce Mechatronic Link. 4 Mechatronic ici, chacun son moteur, branché avec le moteur. Ensuite il va se brancher ici, mais avant ici input limit switch contact sensor, ça veut dire input, ça veut dire les entrées. Sorti d'ici il va un câble ici vers Sigma Series serveur, ça veut dire le moteur. Ensuite il va rentrer dans ce CPI ici. Ensuite il va rentrer ici dans le CPI et il va sur le deuxième Mechatronic CPI. Ensuite celui-là va donner l'alimentation, va se brancher avec le moteur, deuxième moteur. Ensuite il va sur CPI Mechatronic ici. Ensuite va sur le moteur. Ensuite il va donner la connexion au quatrième CPI, ça veut dire Mechatronic. Ensuite ensuite ici sur le terminateur, et il va ce câble se brancher avec le convoyeur, le moteur de convoyeur. فهو دابا عندنا هنا الموتور ديال الكونفويور، موتور 4 الموتور يعني. وهادو اللي كتشوف هاد الميشاترونيك ديال الكونيكسيون هما هادو 1 2 3 هذا 4 يعني. هذا راه مع هذا 4. مفهومة دابا؟ وهذا راه HMI وهذا الكونيكسيون هذا PLC. هذا راه هو هذا 4 منهم. كنتمنى هاد الفيديو يعجب الناس، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وانتم بخير. Exactement comme ton arrière-grand-père quand il avait ton âge. Il apprit à son fils le secret de la sagesse dans le temple de son ancêtre. Mais les forces du mal détruisirent ce temple. Chacun d'eux pensa que l'autre avait péri. 15 ans plus tard, ils sont de nouveau réunis. Et ils affrontent ensemble de nouvelles épreuves. Son fils a grandi. Je ne suis pas comme mon père, je ne fais pas du kung-fu. Je suis de la police et je suis là pour faire ce que j'ai à faire. Je m'appelle Ken. On a besoin de moi. بعيد شوي. بعيد مزيان دابا. خصك تقرب. دابا ستيفن سيجل ياك. والله صافي.